لاحظ التكرار. أي حاجة أنت بتكررها سواء بقى رد فعل أو كلام أنت بتقوله بشكل عفوي وطبيعي من غير ما تقصد بيعبر عن حاجة في شخصيتك. يعني مثلا واحدة كانت بتحكي لي إن دايما لو أي حد على صوته عليها بتسكت وما بتعرفش ترد، وبعدين ترجع تلوم نفسها إن هي سكتت له وإن كان المفروض تاخد حقها أكتر من كده. ولقيت إن الموضوع ده مش مرة ولا اتنين، ده بيتكرر في شغلها، بيتكرر في البيت، بيتكرر مع أصحابها. فلما كتبت الموقف ده كل يوم كده تروح تكتب المواقف اللي هي مرت بيها، اكتشفت إن ده بيتكرر. فعرفت إن هي من شخصيتها إن هي لما حد بيهاجمها بتهرب من المواجهة، ما بتعرفش تدافع عن نفسها. وانت كمان ابدأ شوف ايه بيتكرر معاك وركز معاه وهتكتشف شخصيتك. ومش شرط الحاجة دي تبقى سلبية. يعني مثلا انت كنت قاعد مع واحد صاحبك النهاردة متوتر وقلقان وعنده مشكلة، وانت قدرت ان انت تهديه وتخرجه من التوتر وتغير المود بتاعه وتخليه يحس ان هو احسن شوية. وفجأة اكتشفت ان ده انت ما بتعملوش مرة واحدة، انت دايما الشخص اللي في الشلة اللي بيعرف يغير مود اي حد. ما دي ميزة، حاجة جديدة انت اكتشفتها فيك.